كرامة، مالك يا بنت اليومين دول؟ نجمك بقى خفيف قوي. دعين وصابتها يا حاجة والله. طب قربيني منها، أقرأ لها آيتين يحصنوها. ما تخافيش، دي الحاجة إيدها كلها بركة. روح اعملي لها كوباية تليو. حاضر. قربي مني، قربي مني علشان أحصنك. تعالي تعالي لما رقيك. لا إله إلا الله، مالك الملك، يعز من يشاء ويذل من يشاء، وهو على كل شيء قدير. بتبصلي كده ليه؟ خايفة مني؟ حد يخاف من ست عجزة من صابة في دراعها ومحبوسة في كرسي بعجل؟ تعال تعال اما رقيكي من وسوسة إبليس ومن التهيؤات اللي عندك. ربنا يكفينا شر المستخبي.